سي لطفي بوشناق تربى في عائلة كبيرة العدد، خلينا نقول هو عنده 10 اخوات، انت جيت ثلاثة بنات في الترتيب وسبعة اخوات. ما شاء الله، في الترتيب قبل الاخراني. قبل الاخراني، صحيح. عندنا زاد 17 خال، 10 عمومات. ما شاء الله. ربي عندها طعم اخر العائلة الكبيره. اكيد اكيد، والحيين ربي يطول في اعمارهم واللي توفاوا ربي يرحمهم. و يعني الحمد لله، فضل الله. لطفي بوشناق صغير كيفاش كان في وسط العائلة، في وسط العشرة الاخوات؟ كان المدلل؟ كان لا، كان يعمل بعمايله؟ لا، ما كان، لا. كانت عندنا discipline كبيرة برشا، انضباط كبير برشا. الوالد الله يرحمه. انا قلت سي السيد يجي تلميذ عنده، عند الوالد. بطبيعة الحال معناها من الكحه نتاعو من اول دخلت الباب تشدوا. لا لا، نظام عسكر، نظام عسكر، كنا في قزرنا عايشين. معناتها انضباط. كنت وقتها صغير، كنت نثور على المواقف نتاع الوالد والصعوبيه نتاعو وكل شيء، لكن كي كبرت فهمت معناتها باش تتحكم في عائلة فيها 10 اولاد مش ساهل، مش ساهل معناتها، باش يلزم يكون البو حاضر بالانضباط وبال discipline، ومعناتها مش لعبه، معناتها مش تفدليك.